واضح ان الزمالك شغال على صفقه تقيله جدا اليومين دول. المره دي هو الحورتجي احمد عبد القادر. الموضوع شكله بيعيد سيناريو زيزو بس بالعكس، يعني من الاهلي للزمالك. مصدر جمهوريه الزمالك اكد لموقع السوبر ان احمد سليمان عضو مجلس الاداره قعد مع احمد عبد القادر واتفقوا على طريقه خروجه من الاهلي بهدوء، وده عن طريق فسخ العقد بالتراضي. الصفقه فيها رقم كبير جدا. نادي الزمالك يعني تقريبا دخل بكل قوته عشان يرد على صفقه زيزو. الرقم هو بيوصل ل 112 مليون، وافتكروا معايا الرقم لان الرقم جاي من مصدر موثوق جدا داخل النادي. اول سنه المفروض ياخد اللاعب 35 مليون، وتاني سنه 37 مليون. اما بقى في السنه الثالثه فالمفروض ياخد 40 مليون. والاعلان الرسمي للصفقه هيحصل اول لما اللاعب ياخد الاستغنى بتاعه من النادي الاهلي. تفتكروا النادي الاهلي ممكن يفرط في لعيب كبير زي احمد عبد القادر؟ اعتقد ان هو ممكن يمثل قوة كبيرة جدا واضافة مهمة جدا لنادي الزمالك لو راح. فهل ايه اللي هيحصل؟ الاهلي هيجمد احمد عبد القادر، ولا هيفسخ عقده بالتراضي، ولا ممكن يكون ليه فرصة مع ريبيرو؟ هنشوف.